انا جيت قلت لك دلوقتي هل انت تقدر تعمل 100 عدة ضغط، هتقول لي اه ولا لا؟ لو انت زي معظم الناس، لو انت مثلا مش رياضي او مش بتمارس رياضه بطريقه احترافيه مثلا او يوميه، هتيجي تقول لي لا مش هقدر، هتقولها قاطعه، هتقول لا ما اقدرش اعمل 100 ضغط. تمام؟ انت ما تعرفش فعلا اذا كنت تقدر تعملها ولا لا 100 ضغط، انت ما حاولتش، بس انت دايركت هتقول لا انا ما اقدرش اعمل 100 ضغط، صح؟ طيب، عايزك بقى توقف الحلقه دلوقتي وتحاول تشوف انت ممكن تعمل كام عده بجد. واتمنى ان انت تاخد التمرين ده بطريقه جاده يعني. طيب، هل حاولت ان انت تعمل كذا عدة ضغط، حتى لو عدة او عدتين؟ هل شفت انت مثلا ممكن تقدر تعمل كام؟ طيب، بغض النظر عن اي رقم انت جبته دلوقتي، سواء انت جبت 5 عدات 10 عدات اي حاجه، تعالى بقى اسالك سؤال تاني مهم جدا. هل النهارده لو انا جيت قلت لك بالمستوى اللي انت شفته عن نفسك دلوقتي، ان انت مثلا عملت 3 عدات دلوقتي او 5 عدات، لو انا جيت قلت لك بص انا هسيبك تتمرن كل يوم وبعد شهر هنتظر منك انك تقدر تعمل 100 عدة ضغط، هل انت هتقول لي نفس الاجابه لا قاطعه، ولا هتقول لي اجرب او مثلا ممكن، ولا هتجاوب تقول ايه؟ لو انت زي معظم الناس بعد كمان ما جربت انت نفسك ولقيت نفسك ممكن تجيب 2 3، قعدت تفكر كده تقول لا شهر قدامي، لا في مده، وممكن انا لو اخدت الموضوع جد فاذا انا ممكن اوصل فعلا لل100، وليه لا؟ حتى لو انت مش واثق بس هتقول وليه لا. اجابتك اتغيرت، في الاول انت كنت تقول لا قاطعه، دلوقتي لما عرفت ان انت مثلا دلوقتي مستواك 2 3 عدات 5 عدات ولا حاجه، وبعدين عرفت ان انت قدامك 30 يوم وان انت هتاخد الموضوع جدي، ابتديت تقول ممكن. ما قلتش لا قاطعه، قلت ممكن. وده بالظبط الاساس او الجولدن رول او القاعده الذهبيه بتاعه تنميه الثقه بالنفس، الا وهي كالاتي: انت بتنقي مجال معين او حته معينه، جزء معين في حياتك، في الوظيفه، في الشغل، او كمان جزء او سب كاتيجوري او جزء معين كمان في وظيفتك، تمام؟ بتنقيه وبتبتدي تقول دلوقتي المكان الحته دي انا عايز انمي ثقتي بنفسي فيها، وبتنقي من الحته دي سكيل او مهاره معينه انت هتركز عليها في الاول عشان تنمي الثقه بالنفس الحته دي.